هي ريبيرو بيريس الحيف مساكن. شتي هذه هي الواقع. شحال بالخاطر قلنا ليه واحد السيد سميتو عصام مغربي، قلنا ليه دخل قال لنا عصام فقير، قلت لهم الكنية ديالو، قال لي يلاه انا جبد ورقة اللي هي شدوها دابا وقال لك راه وشدوا الورقة باللور. عمرك شي واحد شاد الورقة والمعلومات غيشدهم باللور، عمرك شي واحد غيشد المعلومات باللور، غيخلي اللور المعلومات اللي هو باغيهم لقدام وغيقلبهم اللور وغيخلي ويشدهم بحال هكا. السيد ما عندوش ورقة، شد ورقة ديال واحد السيدة ما عرفت مطبوع عليها الوراق ديالها، فوتوكوبي ديالها، مني بغاو يدفنوها يمنا دفنات نهار 1 شهر 4 كانوا شافوا العنوان. سامي دفن في المقبر ديالو 27 شهر 4، وهي هذيك الورقة اللي هما شاد السيد اللي هو لقى ورقة بحال لقاها في الزبل وجا كتب فيه ما عندوش ورقة ولقاها مع الكناش مقطعه وكتب فيها 066 رقم القبر. ايوا شديتها وديت راه فيها الرقم يا هي الورقة، هي الورقة، يا ربي نلقاها، يا ربي يا ربي نلقاها يا ربي. ميري فكرتوني لحتى جيت للدار هنايا ولا حتى واحد البلاصة هنا عندك يكونوا الدوات تفو. ناري يا ربي يا ربي نلقاها، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي دعوا معايا يا ربي. حطيتها في واحد الباز، انا نوريكم، اجي نوريكم بلاتي الورقة اللي نتوما صورتوا انا غنوريها. يا ربي نلقاها، يا ربي يا ربي نلقاها، يا ربي بلاتي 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 يا ربي. عندنا حنا راه ماشي حماق وما عندنا ما يدار حنا. سحبوا لي انا عندي قناة فيها 1000 واحد ونمشي نطلعها عليكم، ما عندي ما نخسروا. اجي انا نجيب لكم ورقة نطلقوا، انا نجيب لكم ورقة نطلقوا. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. ال live مزيان، ال live مزيان، ال live مزيان. يا واقيلا باقا، واقيلا باقا، واقيلا باقا. خوتي ال live مزيان، ال live مزيان، ال live مزيان. الله يحفظكم ما قولي واش ال live مزيان. خوت ال live مزيان، خوت ال live مزيان. واقيلا باقا. ها هي. حيت دابا انا مني جيت للدار خشيتها في جيبي، قلبت جيبي قلت ويلي هاد الورقة باقا ليا في جيبي ما عندي ما ندير بها، شديتها ما لحتاش في الزبل. شوف اللحته، لحتها فوق الباز وها هو الباز. واقيلا باقا، والله تفاقا، والله تفاقا. يلا ها هي الى يومين، ها هي، ها هي. عقلتوا على الورقة؟ ها هي الورقة، ها هي لحتها في البازه. مني كنت جاي من الطريق من هنايا جيت بحالاتي من حط، جيت بحالاتي كنت جاي بحالاتي جيت ها هبطت، ها هو الورقة، ها هي ريبيرو بيريس الحيف مساكن. شتي هكاك. اجي اجي فيلم، الفيلم انا نوريكم الفيلم اللي قلتوا عليه بان راه الورقة. ها انتم مزيانه. كاينين واحد الفئة راه ما كرهوش يكون يشوفوني انا طايح واسبع عليكم. ما تنخافوا الله، ما تنخافوش العبد. صفي تشرب. ومربينا ولاد، مربينا الناس، ما مربيناش كلاب. استغفر الله العظيم. شوف باش ما نقولوش هذوك الشياطين مربينهم كلاب حشومه. تلقاهم هما خرجوا والديهم من الجنب، باش ماشيني، باش ما نكذبوش حشومه. هي ديال الورقة. يلاه اجي نوريكم الورقة. بلاتي بلاتي خويا مورو، اسمع اسمع خويا مورو اسمع. هكاك حنا دابا مزيان، حنا دابا مزيان. هذه هي الورقة. لا تنقلب عليكم. اش قلتو؟ اش قلتو بان رقم القبر؟ ها ورقة القبر، ها الورقة، ها السيد كتب لي الرقم. شتي ها اللي قلتو بان راه الورقة ديال البرازيليه. اسمع وليدي، اسمع اسمع، معاك ولد الناس وتيخافوا الله، تنخافوش العبد. واللي جا في طريقي عرف بان الشتات ديالو غيجي، يقدر ما يجيكش من نهار شهر 3 شهور، يدور شكل عام. حيت تدور على واحد تيخاف الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وراه ان شاء الله بدينا اليوتيوب راه 5 سنين ومع 6 سنين، وما عمر شي حد حاولوا يديروا ما في جهدهم ما قدوش. علاش؟ لانك صفيت تشرب. قالوا نصاب، قالوا كذاب، ما كاين حتى شي حاجة من هادشي. علاش؟ صافي تشرب. اسمع معلم، اسمع، اجي نوريك. اسمع وليدي، الورقة اللي قلتي بان ديال واحد السيدة مدفونه، وانا مشيت بغيت ندير فيلم. ها تنوريك الفيلم كيدير، بلاتي انا نوريك. ها هي لقيتها كاع. سبحان الله، شوف سبحان الله، باش تعرف نيتي زوينة معلم. شو النية شحال زوينه، ما لحتهاش بعيدة عباد الله. الورقة مني عطاني، ماشي شديتها ولحتها حدا القبر وزدت، نسيتها في جيبي حتى للدار ولحتها وما لحتهاش في الزبل، لحتها فوق vase اللي بقات محمية وما صباتش الشتا. شو سبحان الله، مني يربح تحك عليا ما يضرش راك العام. واللي ما تامنش بهاد اللعيبة معايا تامن معايا، جرب تولي صح تامن بها، جرب ها جرب. قلتي له فيرا، هيا فيرا، شتا ها شتا فيرا باق باق. قلتو بان هاد السيدة هي اللي ماتت، وانا مشيت درتها فيلم ومشيت عند القبر ديال شي وحده. السيد مول القبر، قبر قدو قد الخلا، ها غيجي يعطيك. ما عرفتش هاد الناس تيبغيو يديروا فيها مريقلين، الساعة ما مريقلينش. نساو عليا هاد فيرا وهاد الورقة. مول هذاك السيد اللي مكلف في القبر ما عنده ما يدار، غيجي غتقول ليه فيرا، غيقلب يعطيك ورقة ديال وحده، يقول لك دخل تشوف القبر ديال واحد ما عارفوش انت. واش ما طلعشيتو؟ الورقة ها هي، شتا بغيتو نصيفط لكم؟ شكون اللي باغيها نصيفط لكم؟ نصورها ونصيفط لكم. الرقم ديال القبر اللي انا داخل اللي شادها. علاش انا مني كنت شادها؟ بلاتي بلاتي، مني انا كنت مريح شاد لحدا القبر، كنت شاد الورقة ها، ياك كنت شاد الورقة ها. السبب اللي حنا كان شادين عليها، الرقم اللي حنا بلاتي ندور لكم الرقم. قلت لكم 0 6 6 0 1، ياك؟ ها هي الرقم ديال القبر صديقي، شتي الرقم اللي كنا كتب لينا السيد. السيد ما لقاش ورقة فين يكتبها وكتبها لينا في هذه الورقة. شو سبحان الله اخويا، اسحاب لك حنايا بغا نطلعوا قناه، حنا راه طلعينا بالمصداقيه بالرجوله، تطلعوهاش بالكذوب وبسب الناس ونطلعوها بذنوب الناس. ما عنديش مع ذنوب الناس انا، ما نوصلش ذنوب الناس انا. احنا راه صافي تشرب، فهمتيني؟ ومن نهار بديت هاد اليوتيوب ريال ديال شي واحد ما دخلت لجيبي، تدخل لجيبي مسطي انا، مسطي ماشي مسطي انا، راه ماشي مسطي انا. وانتم هو اللي بغيتو تشوفوا القبر، هاتوا الرقم ديال القبر ديالو، يلا انا نوريكم. هاد الورقة غنخليها معايا بلاتي. واللي من نهار بديت اليوتيوب لا مع ديسه لا مع اي واحد ولا ريال دخلت لجيبي. دخل لجيبي انا شفار، انا بنادم معدب في الزنقة، واش ما نشوفش النهار الزين؟ راه كيف بنادم ما جي اديني ما يدورش عليه العام، راه حتى انا اديت بنادم راه ما يدورش عليا العام. راه انا بحال هكا، كما تدين تدان، درتي الزين تلقاه، درتي الخيب تلقاه. عندك يسحب لكم انا راه حكيت عليا تلقى ما يدورش عليك العام، لا ولا حتى انا الا مشيت تديت لبنادم عاد وتعديت على بنادم راه غنلقى حتى انا. فهمتي ال plan ولا نعاود لك؟ والله يهديكم، الله يهديكم، الله يهديكم، اتقوا الله. باش ندخل طال الدار ونوريكم عاوتاني الورقة مزيان. بلاش مشينا شفنا القبر، من تما جيت بحالاتي حطيت الفيديو. المامون ما دخلش في هذه القضية، المامون ما بقاش يدخل في هذه القضيات كاملين. المامون ما طلع. ربيعة، عقلتوا على ربيعة النهار اللي دفناها؟ ما دخلش فيها، نساو ربيعة، راه ماتوا وحدين اخرين عاوتاني وما مشاش ليهم. السيد ما بقاش بغى يدخل لهاد المواضيع، ما بغاش يصدع راسو بهاد المواضيع اخوتي. السيد ما بقاش باغي المشاكل، ما بغاش يبقى ينبح بحالي دابا انا. بحال دابا انا تدير واحد الحاجة فيها نقطة الخير وبنادم تيقول لك انت راه كذاب. شحال نكذب عليك انا؟ ترى نمشي ندير فيديو ردة الفعل غيضرب 200,000، اش غندير فيك انا؟ انت ضارب لي 30,000. وينكم عباد الله؟ مالكم حماق؟ مالكم؟ بلاش بالنسبة للناس اللي ما شافوش ورقة. عز الدين سمع بانه نصب على واحد في ميريكان ب 50 مليون. عز الدين سمع بانه شكون اللي نصب؟ شكون اللي نصب؟ عرفتي هذوك اللي داروا عليا الفيديوهات وقالوا بان عز الدين نصاب، عرفتي الا عاودت لكم قصاصهم والله تتبكيو. شتي تبكي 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 من قوة. غتقول لي تسليم عز الدين انت بزاف، تحك عليا، طيع عليا الباطل. والله لا لقيت. شفتي النهار الزين، شتي واخا يكون عندك جوج عمارات يريبو، لما يريبون انا ماشي راجل، تطيع عليا الباطل انا والله تتكون عندك النص في سان باولو تتحرق كلشي، ما يدورش عليك عام تحرق. جرب، مرحبا، اسكت وتكمش وريح. حنا ما تنادوش بنادم، حنا ما تنخافوا الا الله. حنا راه النهار اللي المغربية صيفطات 1000 2005 2005 2010 دراهم مغربيه، نهار حموده تحرق، صيفطاتها ليا، قالت لي: يا عز الدين، دخلوا شي وحدين اخرين، تقلبات عليا، قالت لي: ارى ديك الفلوس اللي عندك. قلت لها: فلوسك مكمشه ومحطوطه، ما محتاجاش، ما محتاجاش. الله الحمد لله فرج علينا. شي متتبعين ديالي تيحبوني وتدعموني، سمعتيني؟ حاجتي ديالي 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 ديالي، ما دياليش ما دياليش. سولوا البرازيليين اللي معايا انا هنا، برازيليين تيقول لك عز الدين ما الريال ديالو ديالو، ديالو ما يسامحش فيه. نقدر تسميني جيعان، بعض الناس تقول لي انت جيعان عز الدين، حيت ديالي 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 ديالك. والله من ادي واخا تحط لي مليار قدامي من اديهاش، حيت ما بغيتش الذنوب. ونزيدك، نهار اللي كنت ندير هذيك الفيديوهات راه كانوا ناس يعرفوني من عائلتي، قالوا لي: وعز الدين وانت شي حاجه، خوت شي حاجه، بعادين على عائلتي، ماشي امي ماشي، تقول لي: عز الدين ومن حقك تاخذ، مالك؟ قلت له: واش غناخذ اصلا؟ واحد مصيفط لك 1000 درهم لواحد السيد ناعس الزنقة معذب، بغى يكري، مشينا كرينا ليه، ما بغاش، صدق ما بغاش يكري. ايوا صافي، حتى واحد. قلت لهم: لا، تنخافوا الله. مسطي انا؟ واش انا مسطي؟ وحدين قال لك راه تتربح من المتتبعين المشاهدات، وهذاك مني تيسحب لك انا غادي بالجنب، تيسحب لك انا مدبرش عليه. تجا غادي تجري معاه في الخير، تتعامل معاه في سبيل الله، هو باغي تدويره. والله يستر. صافي صافي، ما بقى تسطيتي ولا شنو؟ ما كتبقى تعض فيا هنايا، واخا ما تكبسوش ليا، هاني سير الله. الله يحفظك، انت راجل فيك الخير، الله يحفظك. انا نسد ليهم فهمهم. انا مازال غنمشي نكتب عليه الشاهد ان شاء الله، فهمتيني؟ خاصني نمشي نكتب ليه الشاهد والسميه والكنية ديالو في القبر، فهمتوني؟ اما باش تبدل القبر ديالو من مقبره مسيحية الاسلامية جات صعيبة عاوتاني، والمراة ديالو تقدر ما تبغيش، حيت المراة هي اللي مسينيه على الدفن ديالو، زوجته السابقه، فهمتيني؟ واش فهمتوني اخوان؟ راه كون راه شديت، راه كون راه وصلت قبل ما يدفنوه، راه كون راه دفناه في مقبره اسلامية بدون ريال بدون والو. غندير فيديو غيتواصلوا بيا الناس، ولا عندي واحد السيد مغربي هنا تيعرف الناس هنايا في المساجد الكبار هنايا، غيدفنوا بحال كيف دفنوا ربيعه. مقبره شافوا ليها قبر ساوي 3 مليون ونص فابور، ولكن ما عندوش الزهر، ما سقناش ليه الخبار اخوتي، ما عندوش الزهر. الله يرحمه في هذا النهار، في هذا النهار ترحموا عليه، الله يخليكم المهمة ديالكم، ترحموا عليه ونقوا هذوك 1%، نقوا عقليتكم، نقوا عقليتكم. نقولوا ان هذا السيد واقيلا مخبي ما ماتش، اش غيربح من الموت عباد الله؟ اش غيربح؟ شو ما عليكم. ها هي الورقة اللي قلتوا بان راه واقيلا ديال واحد، راه ديال مرا اخرى وعز الدين دايرة فيلم. تيسحاب لك داخل الكوري، انا كوري غنمشي ندخل الكوري ونقول لهم عطوني ورقة ديال شي واحد، انا هو رئيس العصابة ديال البرازيل هنايا، غندخل عند السيد المقبرة ونحط عليه السلاح ونقول له عطيني بزز شي قبر نشوفو دابا هنا. شو حماق ويمشي معاك، راه ما مشاش معاك والله دخلتي القبر. نتوما هذيك ورقة راه غير كتب فيها الرقم القبر، ها هو رقم القبر. واللي عايشين في البرازيل ولا لا، شوف الناس اللي في البرازيل ما نظلموهمش، كاينين شي وحدين في بلدان اخرين الله يهديهم، ولكن هو ما عرفتش شنو هو داير اخويا، هاد الناس حاقدين عليه اخو. ها انتم رقم القبر، شتي ها هو رقم القبر. عائلته غادي تنزل عليهم بحال الصاعقة مساكن، عائلته ساقوا الخبار هما الاولين، عائلته ساقوا هما الخبار. غير هي عائلته الا كانت اختو تتفرج هنا، حيت قالت لي زوجته السابقة، قالت لي راه اختو مو مسكينه كبيرة ما تتسمعش وما تتشوفش، قالت لي اختو ما كيما اتصلتيش بينا اختي مني شفتي، حيت البرازيليه ما عندها ما دير، البرازيليه مسكينه خدامه، راه قلت لكم البرازيليين راه تيضربوا تماره، جوج خدامي تيضربوا. راه قالت لي البرازيليه تخدم مع 9 الصباح حتى 10 الليل وهي تتحرت وهي تتحرت. واش فهمتيني يا اختي؟ اذا ما كنتيش كاع تضاربي مع الزوج السابقة، راه مسكينه اللي عليها داتو، كنتي اتصلي بيا، دخلي عندي قول لي السلام خويا عز الدين واخويا مات، حيت اختو ساقت الخبار، راه اول وحده ساقت الخبار هي الزوجة السابقة والجيران، وقالوا automatiquement لاختو. اختو طالع عليها الدم، بدات تتعاير في السيده، قالت لي: دابا غديري لي شي حل تصيفطوه عندي للمقبره. مستحيل، خاصو الفلوس، خاصو 8000 دولار وخاصو الوراق، سير وجي. قالت لها مني هادشي صعيب، دفني في مقبره اسلاميه. السيدة البرازيليه ما عرفاش كيفاش غدير في مقبره اسلاميه، ناضت قالت لها علاش كنتي اتصلي بيا اختي انا.